اهلا وسهلا. مريحات القراشي صح؟ ليرضى عليه عايد جابهم جديد. اما انا والله المزبوط ما تخيلت انه الفيديو تبعه يخبط هالخبطه ويسوي هالانتشار. خبط الدنيا من يومها لليوم، والله ما ملحقين، ناس رايحه ناس جاي، ازول شغل كتير كتير، شركات، إيه، بنوك، إيه، صحافه، مطارات، رايح جاي. وهو هلا صار كثير blogger كبير، blogger كبير وفاشينيستا. هيا ذا النجم. يا شيخ انت اياها لبست لي مايو وكعدات مفرعات بشعركن، اطلعي برا، اهلك بدورن عليكن، الدنيا صارت الظهر وجه الصبح، ومشي شعرك هذا مش مش هذه فطريات اشكالكن. يعني روحتهم بستنوني اعشيهم. قال اه يما. اسمعي يما، مطلعين لي فيديو وانا شو يعني؟ ايش؟ مش فاهم. زك مطلعين لي فيديو. زك زك؟ انا ولا شيء، انا كنت في الشلحه، قالت لي الهام المفترسه بس فرجيني كتافك، وهيك رفعت الشلحه، كيف طالع عايد زك؟ عيب على اللي فاهم. طلعوك محل هذا زك زك؟ ولا شيء يا عم، زي اللوح واقف هيك واكل. يما انت صورت حالك ولا حدا؟ هاتي 3000 دولار بدهم، لا شو اسمه، لا تعون الفيديو. شو؟ 3000 دولار. انت مجدرة، نسيت الحركة. كيف حالك حبيبي؟ وين عايد؟ وين؟ شو زق زق؟ اطلع يا اخوي، اطلع، تتخباش، اطلع. شفتني؟ اطلع. شو اسمه؟ شو بدك؟ شو بدي؟ فضحتنا في كل البلد يا عايد، فضحتنا وانت عزرت علينا. اذا بتستحيش على حالك طالع تتلوى يا زلمه، الفيديو تهرب. اسمع، عليه لايكات؟ لايكات ملايين. قول يا عايد. وشيرات؟ شيرات شيرات وتاجات وواتساب واللي بدك اياه. اسمع، كيف طالع وجهي كان؟ حلو؟ مبين يعني gentle؟ بس وجهك طالع، وجهك وظهرك وبطنك. هات لك 3000 دولار من رصيدي بدي اعطي لتعون الفيديوهات هذول. انت خليت فيها 3000 دولار انت وشو اسمها هيفا هذه ولا شو اسمها تاعتك هذه؟ الهام المفترسة. الهام المفترسة. بتتصور لعداد سي. خلص يا زلمه انت مكهور بس عشان ما اخذناكش عداد سي وقتها، صرت تعيط إيه، خذوني معكم خذوني معكم، ماني عارفه. إيه، بس يا زلمه يا زلمه مش عارف يا زلمه انا كيف طالع زك، والله نفسي افهم. والله تعرف انه مكتب الرئيس اتصل علي؟ ابو مازن حضر الفيديو؟ انه ابو مازن يا اخوي، مكتب رئيس شو اسمه الحكم المحلي ولا هو هذا المحلي تبعنا اتصل فيي ساعة ونص وهو يحكي معي عشان الفيديو تبعك. شو العمل يا اخوي؟ ايه احكي شو العمل؟ اجمع اهل البلد بكره انا بحل القضية. بسيطة أحديك بتصيبني عندها أضعاف ظروفي، بس مش عايد، مش عايد اللي بتصير تقولوا عنه طلع مشلح من فوقه وبينوا كتواته، مش كتوات اللي بتبين كتواتكو. أنا مش ما بطلعش هيك صرت تقولوا هو سبب حرب ليبيا وحرب العراق وحرب البسبسوس تاعت زير سالم. ليس ذلك فقط، ليس ذلك فقط وفقط، ليس ذلك. ومن منكم بل خطيئة فليرجمني بحجرين. هذا كل البلد ملائكة.